بسم الله الرحمن الرحيم. نستكمل محاضرة الووتر ريسورس الفلاد راوتينج استتباع الفيضان البارت الثالث. تناولنا في المحاضرة السابقة استتباع الخزان، وقلنا أن هناك العديد من الطرق لاستتباع الفيضان خلال الخزان، ومن هذه الطرق طريقة باور المحورة، وشرحنا الطريقة بالتفصيل مع أخذ أمثلة حولها. في هذه المحاضرة نستكمل طريقة استتباع الخزان طريقة جوردج، ونأخذ طريقة استتباع القناة. طريقة جوردج المعادلة I1 زائد I2 زائد 2S1 على دلتا T ناقص Q1 تساوي لنا 2S2 على دلتا T زائد Q2. Q1 Q2 قيم التصاريف الخارجة من الخزان في بداية ونهاية الفترة الزمنية. I1 I2 قيم التصاريف الداخلة إلى الخزان في بداية ونهاية الفترة. والS1 S2 قيم الخزين في الخزان في بداية ونهاية الفترة الزمنية. مثال حول الموضوع: استتبع الفيضان باستخدام البيانات الواردة في المثال السابق بطريقة باور باستخدام طريقة جوردج ميثود. عندنا منطينا التايم والانفلو. تايم بالجدول بالاور، والانفلو متر مكعب بالثانية. التايم عندنا 0 6 12، اذا الدلتا تي 6 اور. نحولها للسكند لان التصاريف بالسكند. عندنا initial condition معطينا اياها عند التايم يساوي لنا 0. reservoir elevation مستوى الخزين 100.6 متر. منطينا ايضا من المثال السابق عندنا الاليفيشن. لكل elevation عندنا storage في 10.6 مليون متر مكعب يعني، والاوتو فلو ديسشارج عند كل elevation. خطوات الحل: عندنا الدلتا تي تساوي لنا 6، نحولها الى سكند نضربها في 60 في 60. كون جدول. عندنا الاليفيشن معطى، الكيو اوت معطى، والاس الستورج معطى بوحده متر مكعب، مليون متر مكعب اللي هي 10.6. نستخرج ال2 اس على دلتا تي زائد كيو. عند اول وحده عند ال100 اليفيشن 100 والكيو 0 والاس 3.35. نستخرج ال2 اس على دلتا تي زائد كيو سوينا 2 في 3.35 في 10.6 على الدلتا تي زائد 0. استخرجنا القيمة الأولى. القيمة الثانية عند 105 والكيو اوت 10 والاس 3.472. طبق المعادلة 2s على دلتا تي زائد كيو، استخرجنا القيمة الثانية، وهكذا الباقي. هذه القيمة استخرجناها بالخطوة السابقة اللي عندنا، استخرجنا الكيو واستخرج 2s على دلتا تي زائد كيو اللي هي 340. نستكمل بعد ذلك. استخرجنا قيمة 340. حتى نستخرج قيمة 2s على الدلتا تي ناقص كيو راح نقول 340 ناقص 2 في التصريف اللي هو استخرج 12 من الشكل. 2 في 12 راح تستخرج قيمة 316. هذا القيمة 316 راح نجي على قيمة 2s على الدلتا تي زائد كيو. هذا ايش راح يساوي لنا حتى نستخرج هالقيمة الثانية؟ راح يساوي لنا I1 زائد I2 زائد 2s على الدلتا تي ناقص كيو. راح يساوي لنا اذا 10 زائد 30 اللي هي 40 زائد 316 القيمة السابقة استخرجناها 356. هذه القيمة ندخل بها للشكل. نستخرج الاليفيشن استخرجنا 100.74 والتصريف 17. هذا التصريف 17 راح ناخذه طبقة بالمعادلة. عندنا ال 2s على الدلتا تي زائد كيو هي 356. نقص من يمها 2 في 17 استخرجنا القيمة 322. هذه 322 نضيف لها I1 زائد I2 اللي هي 30 زائد 85 استخرجنا القيمة اللاحقة اللي هي 437. هذا ال 437 ندخل بها للشكل. راح نستخرج الاليفيشن 101.38 والتصريف 40. استخرجنا التصريف 40. عندنا 437 ناقص 2 في 40 استخرجنا القيمة السابقة اللي هي 2s على الدلتا تي ناقص كيو. هذا 357 نضيف لها I1 زائد I2 استخرجنا قيمة 2s على الدلتا تي زائد كيو، وهكذا نستمر. هذا استخرجنا القيمة 582. هذا ال 582 ندخل بها الشكل. نستخرج الاليفيشن والتصريف. التصريف 95. هذا 95 عندنا راح نقول 582 حتى نستخرج 2s على دلتا تي ناقص كيو راح نقول 582 نقص من يمها 2 في 95 استخرجنا قيمة
392. هذه ال 392 نضيف لها I1 زائد I2 اللي هي 140 زائد 125 اللي هي 265. 265 زائد 392 راح تساوي لنا 657. هذه 657 ندخل بها الشكل نستخرج الإليفيشن 102.92 زائد 127، وهكذا إلى أن نصل إلى نهاية القيمة. نستكمل الجدول تباعا كما موضح في الشكل، وهذا الجدول المعطى والخطوات موضحة أمامكم. المثال آخر منطينا given inflow hydrograph للخزان elevation مع الستورج والelevation مع الاوتوفلو. مطلوب hydrograph الاوتوفلو إذا الواتر discharge from the reservoir by spillway إذا كانت القمة elevation مال القمة 113. عند هذا المنسوب إذا الريسيرفوار الخزان ممتلئ عند هذا المنسوب، ولكن التصريف الاوتوفلو عنده 0. منطينا التايم الدلتا تي 2 اور، حولها للسكن هي 7200. نظل نستتبع، يقول لك استتبع حتى تصل الى التايم يعني الدلتا تي تساوي لنا 40. راح نضيف 2 2 2 الى ان نصل 40 اور. هذه الخطوات المعطاة. اذا منطينا المعلومات المعطينا اياها كولوم من 1 الى 3 في الجدول اللي راح تلاحظونه. اذا القيم المعطاة بالجدول اللي هي elevation الكولوم الاول، والكولوم الثاني الاوتوفلو الكيو، والكولوم الثالث الستورج. هذه القيم معطاة. نستخرج احنا الكولوم الرابع اللي هي 2s على الدلتا تي زائد كيو. كيف نستخرج هذه القيمة؟ 2s على الدلتا تي زائد كيو الاولى راح تساوي لنا 2 في الستورج هي 15 في 10 و6 يعني مليون متر مكعب، على الدلتا تي 720 7200 اللي هي حولنا للسكن 2 اور للسكن، زائد الكيو التصريف عند القيمة الأولى 0. استخرجنا أول قيمة. القيمة الثانية راح تساوي لنا 2 اس على الدلتا تي زائد كيو تساوي لنا 2 في الستورج 16.53 في 10 و6 على 7200 زائد الكيو 10. استخرجنا القيمة الثانية، وهكذا نستخرج القيم. بعد استخراج هذه القيم نرسم العلاقة بين الكيو التصريف مع ال 2s على الدلتا تي زائد كيو. هذا رسمناها كما موضح بالشكل. عندنا التصريف 0 والتايم 0 مطلوب هذه القيم معطاة. راح نبدأ عندها الاستتباع. فحتى نبدأ الاستتباع هذه الكولومات كيف راح نحسبهن؟ هنا راح قد لا تبدو واضحة، نوضحها ب عوضنا هالقيمة هي 0. هنا زائد مكتوبة هي ناقص كيو 0. راح نستخرج 2 في 15 في 10 و6 هذا الاس المعطى بالجدول السابق على الدلتا تي 7200. هاي استخرجنا أول قيمة. هذه القيمة اللي استخرجناها راح نجي على القيمة اللي وراها حتى نستخرج القيمة اللاحقة إلها. راح نقول 4166.67 نجمع وياها زائد اللي هي I1 زائد I2 اللي هي 0 زائد 60 هي 60 ضفنا لها 60 استخرجنا هذه القيمة. هذه القيمة نسقطها على الكيرف ونستخرج قيمة التصريف المقابل لها. هنا الكيرف فقط واحد، ما عندنا كيرفين. إذا نسقط هذه القيمة مع الكيرف ونستخرج القيمة التصريف، لأن هنا مطلوب فقط اتباع الهيدروغراف الاوتوفلو، ما مطلوب الاليفيشن عند كل وحدة، فقط الكيو اوت. استخرجنا هذه القيمة حتى نستخرج ال 2SN على الدلتا تي ناقص QN. راح شو نقول؟ قيمة استخرجناها هي 4226.67. ايش راح تساوي لنا؟ نطرح من يمها 2 في 1 يعني التصريف 1 نضربها 2 في 1
راح تستخرجها نفس 4222 بوينت 4224.67 4224.67. هذه القيمة 4224.67 أصبحت معلومة. حتى نستخرج القيمة اللاحقة لها راح نقول القيمة الاي 1 زائد اي 2 اللي هي 60 زائد 120 180. 180 زائد هذا القيمة اللي هي 4224.67 استخرجنا القيمة اللاحقة اللي هي 4404.67. هاي ندخل بها نسقطها على القيمة، هذه القيمة نسقطها على الكيرف، نستخرج قيمة التصريف المقابل لها اللي هي استخرجناها 5. هذه الخمسة وعندنا القيمة اللي هي 4404.67 نطرح من يمها 2 في 5 نستخرج قيمة ال 2SN على دلتا تي ناقص QN السابقة. هذه القيمة استخرجناها أصبحت معلومة. نضيف لها الاي 1 زائد الاي 2 اللي هي 120 زائد 180 اللي هي 300 استخرجنا القيمة اللاحقة. أيضا هذه القيمة بعد استخراجها ندخل بها نسقطها على الكيرف نستخرج التصريف اللي هو 14. هذه القيمة اللي هي أصبحت 4694.67 ناقص 2 في 14 استخرجنا القيمة اللي هي 4666.67. هذه القيمة اللي هي 4666.67 نضيف لها قيمة الاي 1 زائد الاي 2 اللي هي 180 زائد 240 تساوي 420 أصبحت 5086.76. هذا 5086.67 نسقط القيمة هذه على الكيرف ونستخرج قيمة التصريف المقابل لها اللي هي تساوي 29. وهكذا نستمر بإسقاط القيم حتى نصل إلى نتوقف عند دلتا تي تساوي لنا 40 اور 40 ساعة. عند 40 ساعة مطلوب نتوقف. إذا أصبحت الكيو اوت معلومة. عندنا الكيو ان وعندنا التايم. راح نرسم علاقة التايم مع الاي ان، هذا الهيدروغراف الانفلو، تايم مع الكيو ان اللي هي الاوتو فلو، اصبح هذا الهيدروغراف مال الاوتو فلو. لاحظون اذا قيمة الهيدروغراف، اللون الاحمر يمثل لنا هيدروغراف الانفلو واللون الازرق يمثل لنا هيدروغراف الاوتو فلو. باعتماد على الجدول عندنا التايم مع الاي ان اللي هو الانفلو وعندنا التايم مع الكيو ان الاوتو فلو. من هذه القيم لو تلاحظون عندنا اعظم بيك انفلو اعظم قيمه من هذه القيم هي 0 60 120 180 لاخر القيمه. اكبر قيمه بهن هي 360 متر مكعب بالثانيه. هذه بيك انفلو. اعظم قيمه بالاوتو فلو اللي هي هاي مال 0 1 5 14 29 52 اعظم قيمه هي 182 متر مكعب بالثانيه. اذا اصبحت عندنا قيمه الانفلو الماكسيمم او البيك انفلو 360 والماكسيمم بيك اوتو فلو هي 182 متر مكعب بالثانيه. يعني مقدار الفرق بيناتهم reduction in peak flow راح يساوي لنا بمقدار 50% اللي هو 360 ناقص 182 على 360 في 100% تساوي لنا 50%. حتى نستخرج قيم البيك اتنيوشن والبيك ليج، هذه القيم راح تمثل لنا زمن التخلف اللي هو يمثل لنا عند القيمة 360 عند 12 اور الماكسيمم، وعندنا الاوتو فلو 182 عند 24. اذا راح نسقط هذه القيمة ال 360 على محور الاكس عند 12 اور ونسقط قيمة الاوتو فلو اللي هي 182 على محور الاكس ايضا 24. فرق بينات ال 24 و 12 هي 12 اور.
هذه 12 ساعة زمن التخلف بين البيك مال الانفلو والبيك مال الاوتفلو. هذه زمن ال 12 اور يعطينا وقت كافي حتى ناخذ الاحتياطات الضرورية لتفادي الموجة الفيضانية او لاتخاذ الاحتياطات اللازمة من اجلاء السكان او ما الى ذلك. بالنسبة للبيك اتنيوشن اللي هي تمثل لنا 360 ناقص 182 وتساوي لنا 178 متر مكعب بالثانية. هكذا نكون انهينا استتباع الخزان. بالنسبة لاستتباع القناة هيدروجيك شانل راوتينج، في استتباع الخزان كانت الدالة الوحيدة للتصريف الخارج اللي هو الاس الخزين هو فانكشن للكيو. اما بالقناة فان الخزان يصبح دالة للتصريفين الداخل والخارج. بالنسبة للقنوات فان الخزن يصبح دالة للتصريفين الداخل والخارج. اذا الاس راح يكون فانكشن للاي والكيو، وبناء عليه لازم عندنا طريقة جديدة أو طريقة أخرى في الاستتباع. وفي هذا النوع من الاستتباع نستخدم طريقة ماسينجهام. هذا الجام موضحة بالمعادلة المعطاة عندنا، المعادلة الثالثة. Q2 راح تساوي لنا C0 I2 زائد C1 I1 زائد C2 Q1. هاي ضرورية تلاحظونها. C0 I2 مضروبة في I2، C1 مضروبة في I1، C2 مضروبة في Q1. Q1 Q2 وضحناها انه قيم التصريف الخارجة من الخزان في بداية ونهاية الخارجة من الخزان في بداية ونهاية الفترة، والI1 والI2 هي قيم التصاريف الداخل الخزان في بداية ونهاية الفترة الزمنية. إذا أصبح عندنا C0 والC1 والC2 هذه القيم لها معادلات لحسابها C0 C1 والC2. C0 تساوي لنا ناقص K في الإكس زائد نصف دلتا تي على K ناقص KX في زائد نصف دلتا تي. بالنسبة للC1 KX زائد نصف يعني K في الإكس زائد نصف دلتا تي على K ناقص K في الإكس زائد نصف دلتا تي. بالنسبة للC2 K ناقص KX ناقص نصف دلتا تي على K ناقص KX زائد K ناقص K في الإكس زائد نصف دلتا تي. بالنسبة استخرجنا C0 والC1 والC2 مجموعهن يجب أن يكون يساوي لنا 1. C0 زائد C1 زائد C2 لازم يساوي لنا 1. بالنسبة للK هو ثابت فترة الخزن. بالنسبة للX هو معامل موزون weighted factor. حتى نوضح الطريقة ناخذ المثال التالي. استتبع الخزان في نهر إذا كانت الK 12 اور والX 0.2. هذا start of the inflow flat. إذا كانت الاوتفلو discharge هي 10 متر مكعب بالثانية. منطينا التايم والانفلو 0 10 6 12 6 20 12 50. هذا القيم معطاة في التيبل عندنا. إذا من التيبل I1 القيمة الأولى للانفلو هي عند 10. I2 عندنا قيمتها 20، والQ1 التصريف المعطى الاوتفلو ايش قد 10 منطينا بالسؤال. نستخرج احنا قيمة K2 اللي هي الQ. كيف نستخرجها؟ نحتاج C1 وC2 C0 وC1 وC2. استخرج C0 عندنا معطينا الK ومعطينا الX اصبحت، والدلتا تي الفترة الزمنية هي 6 اور من الجدول 0 6 12. اذا الفرق بيناتهم هو 6 اور. هنا الكي معطينا بالاور، اذا راح نستخدم قيمة الكيو الدلتا تي بالاور 6 نعوضها. اذا C0 تساوي لنا معادلة الC0 ناقص K في الإكس
زائد نصف دلتا تي على كي ناقص كي في الاكس زائد نصف دلتا تي. نعوض القيم، الكي 12 والاكس 0.2 والدلتا تي 6. اذا اصبح المعادله ناقص 12 في 0.2 زائد نصف في 6 على 12 ناقص 12 في 0.2 زائد نصف في 6. استخرجنا قيمه السي نوت 0.048. قيمه السي 1 راح تصبح معادلتها كي في الاكس زائد نصف دلتا تي على كي ناقص كي في الاكس زائد نصف دلتا تي. اذا 12 في 0.2 زائد نصف في 6 على 12 ناقص 12 في 0.2 زائد 0.5 في 6. اصبحت القيمه 0.429. السي 2 راح تساوي كي ناقص كي في الاكس ناقص نصف دلتا تي على كي ناقص كي في الاكس زائد نصف دلتا تي. اذا 12 ناقص 12 في 0.2 ناقص نصف في 6 على 12 ناقص 12 في 0.2 زائد 0.5 في 6 تساوي لنا 0.523. مجموع قيم سي نوت والسي 1 والسي 2 تساوي لنا 1. 0.048 زائد 0.429 زائد 0.523 تساوي لنا 1. نطبق المعادلة اللي هي سي نوت اللي هي 0.048 في I2 I2 20 زائد السي 1 اللي هي 0.429 في I1 10 زائد سي 2 اللي هي 0.523 في الكيو 1 معطى 10. راح تصبح القيمة استخرجناها والقيمة اللي هي 10.48 متر مكعب بالثانية. فالخطوة اللاحقة راح تصبح الخطوة اللاحقة من 6 ل 12. راح نستخدم الفترة الزمنية من 6 ل 12. الاي 1 راح تصبح 20 والاي 2 تصبح 50 والكيو راح تصبح القيمة اللي استخرجناها اللي هي الكيو 1 راح تصبح القيمة اللي استخرجناها اللي هي 10.48. وهكذا نكرر الطريقة حتى نصل إلى الفترة النهائية المطلوبة اللي هي نهايتها اللي هي 54 اور. نستكمل الجدول راح نلاحظها بالجدول تقريبا 50 نقول 49.61 هي تقريبا 50. وعندنا قيمة الانفلو هي 60. الفرق بيناتهن هو تقريبا 10. بالنسبة للفرق بين الزمن مالهن 30 والفترة الزمنية الثانية 18 اللي هو الفرق أيضا أصبح ايش قد الفرق؟ عندنا 12 اور. إذا بيك تايم ليك 12 اور والبيك اتنيوشن 10 متر مكعب بالثانية. وهكذا نكون أنهينا. عندنا هوم وركات حول طريقة ماسكينغام. منطينا المثال الأول الكيو1 وأيضا المثال الثاني للحل. هذا الأمثلة مطلوب حلها. هكذا نكون أنهينا البارت الثالث ومحاضرة استتباع الفيضان. استخدمنا أيضا استتباع الفيضان في الخزان. عندنا طريقتين، طريقة باور وطريقة جوردج، واستتباع الفيضان في القناة باستخدام طريقة ماسكينغام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.